إما الفوز ببطولة كأس العالم أو الموت. كانت هذه الكلمات التي أرسلها بينيتو موسوليني إلى لاعبي منتخب إيطاليا في مونديالي عام 1934 ومونديال عام 1938، والتي حصدت إيطاليا لقبيهما، وكان أول منتخب يفوز باللقب مرتين على التوالي. استضافت إيطاليا مونديال عام 1934 في نسخته الثانية، وكانت تخضع في ذلك الوقت تحت الحكم الفاشي الدكتاتوري بقيادة موسوليني، والذي حكم البلاد بالحديد والنار منذ عام 1930 ولغاية 1943. بالرغم من أن موسوليني لم يكن مولعا بكرة القدم، إلى أنه اكتشف أهمية هذه البطولة في تجميل صورته أمام شعبه والمجتمع الدولي، ومنحه إنجازا ولو وهميا، واستغلال هذا الحدث الرياضي لتمجيد نظامه الفاشي والسياسي. وقد كان هو المسؤول عن تنظيم البطولة لإخراجها بأفضل صورة، واختيار الحكام والتدخل في تقسيم الفرق، حتى أنه استخدم لاعبين من الأرجنتين والبرازيل ومنحهم الجنسية الإيطالية للمشاركة مع منتخب الأتزوري من أجل الفوز باللقب. انطلقت البطولة بمشاركة 16 منتخب، وكان نظام البطولة الإقصاء المباشر أو خروج المغلوب من أول مرة. وقد شهدت هذه النسخة مشاركة منتخب مصر كأول منتخب عربي وأفريقي يشارك في بطولات كأس العالم. كان موسوليني يجبر لاعبي إيطاليا بتأدية التحية الفاشية قبل انطلاق أي مباراة، وكان حريصا على حضور معظم مباريات المونديال وخاصة مباريات منتخب بلاده. بدأ المنتخب الإيطالي أول مبارياته بمواجهة منتخب الولايات المتحدة الأمريكية المنتخب الضعيف، وفازت عليه بنتيجة 7 أهداف مقابل هدف واحد، وتأهل لملاقاة منتخب إسبانيا في دور ربع النهائي. في المباراة الثانية أمام إسبانيا المنتخب القوي والصعب، تقدمت إسبانيا أولا بهدف مقابل لا شيء، ثم عدلت إيطاليا النتيجة وانتهت المباراة بتعادل الفريقان بنتيجة هدف لكل منهما في الوقت الأصلي والإضافي. وقد شهدت هذه المباراة عنف جسدي وخشونة من قبل لاعبي إيطاليا ضد لاعبي إسبانيا، وخاصة على حارس مرمى إسبانيا الشهير ريكاردو زامورا، الذي تعرض للخشونة كثيرا وكسر ضلعه في هذه المباراة. وتقرر إعادة المباراة في اليوم التالي، حيث لم يكن مطبق بعد نظام ركلات الترجيح. أعيدت المباراة في اليوم التالي مباشرة، واستطاعت إيطاليا التغلب على إسبانيا بهدف مقابل لا شيء سجله اللاعب الأسطورة جيوزيبي مياتزا برأسه، في مباراة شهدت أيضا عنف جسدي وخشونة ومغادرة 4 لاعبين مؤثرين من إسبانيا اضطروا إلى ترك الملعب بسبب الإصابة. ولم يحتسب الحكم السويسري حكم هذه المباراة هدفان صحيحان لإسبانيا بداعي التسلل. وقد عوقب الحكم السويسري رينيه ميرست بعد البطولة بالإيقاف عن التحكيم مدى الحياة من الاتحاد السويسري لكرة القدم والفيفا. وفي مباراة نصف النهائي فازت إيطاليا على النمسا المنتخب القوي بهدف وحيد جاء من تسلل لم يحتسبه حكم المباراة السويدي إيفان إيكلايند، حتى أنه تغاضى عن الخشونة من قبل لاعبي إيطاليا ضد أهم لاعب في النمسا والحارس أيضا. وتأهلت إيطاليا لملاقاة منتخب تشيكوسلوفاكيا في النهائي. وقد قيل بأن موسوليني كان قد تناول طعام العشاء مع الحكم السويدي إيفان إيكلايند قبل المباراة بيوم واحد. أقام موسوليني حفلا ضخما بعد التأهل للمباراة النهائية، ودعا إلى الحفل لاعبو منتخب إيطاليا الذين ارتدوا الزي العسكري، وفي الحفل طالبهم بالفوز بالبطولة، حتى أنه قال للمدرب فيتوريو بوتسو: أنت المسؤول الوحيد عن النجاح، ليكن الرب في عونك إذا انتهى الأمر بفشلك. وتحت شعار الفوز أو الموت دخلت إيطاليا المباراة النهائية أمام تشيكوسلوفاكيا في الملعب الوطني بالعاصمة روما بحضور 45 ألف متفرج، أغلبهم من أعضاء الحزب الفاشي. وكان حكم المباراة هو نفسه السويدي إيفان إيكلايند، الذي حكم نصف النهائي لإيطاليا في سابقة هي الأولى والأخيرة من نوعها. بدأت المباراة وكانت قوية من الطرفين، وشهدت أيضا خشونة بين اللاعبين، وانتهى الشوط الأول بالتعادل السلبي.
في الاستراحة بين الشوطين توجه موسوليني لغرف الملابس وصب غضبه على المدافع الإيطالي ذو الأصول الأرجنتينية لويس مونتي بسبب لعبه الخشن وارتكابه لخطأ داخل منطقة الجزاء ضد مهاجم تشيكوسلوفاكيا، وشرح له أن الحكم تغاضى عن احتساب ركلة جزاء للخصم وفقا لاتفاق مسبق بينهما، لكن إذا تكرر الأمر فإنه سيحتسب المخالفة. في الشوط الثاني ظل التعادل السلبي قائما بين الفريقين حتى الدقيقة 70 حين سجل بوتش جناح أيسر تشيكوسلوفاكيا هدفا لفريقه في المرمى الإيطالي، فظهرت معالم الغضب على وجه موسوليني وحاشيته وجمهوره. لكن قبل النهاية ب8 دقائق سجل لاعب إيطاليا أورسي هدف التعادل، والتقط موسوليني أنفاسه في المقصورة وانتهى الشوط الثاني. لعب الفريقان وقتا إضافيا، وفي الدقيقة 5 من الشوط الإضافي الأول أنقذ اللاعب أنجلو إسكيافيو إيطاليا وسجل الهدف الثاني وهدف الفوز، وتوجت إيطاليا ببطولة هذا المونديال. أحرزت إيطاليا اللقب لأول مرة، وأقيمت الأفراح تحت أعين موسوليني الذي ساهم باللقب الأول لإيطاليا بمساعدة واضحة من الحكام. عندما سئل اللاعب إسكيافيو صاحب هدف الفوز فيما بعد أين وجدت القوة لتجري وتراوغ وتسدد الكرة وقد كنت مجهدا، فرد عليهم لقد كانت قوة الخوف واليأس. في مونديال عام 1938 والذي أقيم بفرنسا بنسخته الثالثة لم يختلف موسوليني عن المشهد في النسخة السابقة، بالرغم من اختلاف أداء المنتخب الإيطالي في هذه النسخة عن أدائه في النسخة السابقة، حيث واجه منتخبات قوية مثل النرويج، وواجه فرنسا المستضيفة للمونديال في ربع النهائي، وكذلك منتخب البرازيل المنتخب القوي في نصف النهائي، وتغلب عليهم بصعوبة حتى وصل للمباراة النهائية لملاقاة منتخب المجر القوي الذي كان مرشحا بقوة لنيل اللقب. وقام موسوليني قبل المباراة النهائية بإرسال برقية للاعبين والمدرب وتهديدهم بالقتل في حال العودة من فرنسا بدون اللقب. وفي المباراة النهائية تمكنت إيطاليا من هزيمة منتخب المجر ب4 أهداف مقابل هدفين، في مباراة كان واضحا إصرار لاعبي إيطاليا الفوز مهما كلف الثمن، وأحرزت إيطاليا اللقب للمرة الثانية على التوالي. وقد تسلم كأس البطولة كابتن المنتخب جوزيبي مياتزا من رئيس الفيفا جون ريمي وسط احتفال اللاعبين ومدرب الفريق. بعد نهاية اللقاء لما سئل حارس مرمى المجر أنتال سابو عن الخسارة قال جملته الشهيرة: حزين لأننا خسرنا واستقبلنا 4 أهداف، لكنني سعيد بإنقاذ حياة فريق كامل من الموت، إشارة منه إلى المنتخب الإيطالي. سعت الأنظمة الدكتاتورية استغلال مثل هذه الأحداث الرياضية واستخدام كل الوسائل غير الشرعية للفوز باللقب، من تقديم رشاوي للحكام والفساد وحتى التهديد بالقتل، وذلك لتلميع صورة أنظمتهم السياسية وتأكيد مبدأ قوتهم الرياضية التي أرادوا أن يعلموا جيرانهم الأوروبيين والعالم أنها لا تقل أهمية عن قوتهم العسكرية. اندلعت الحرب العالمية الثانية بعام 1939 بعد المونديال بعام واحد، وتوقف تنظيم بطولات كأس العالم لمدة 12 عاما بسبب الحرب، قبل أن تعود البرازيل بتنظيمها بعام 1950 بعد انتهاء الحرب، والذي سيكون لنا حديث عن هذا المونديال في اللقاء القادم بإذن الله.